السلام عليكم اصدقائي، شلونكم، شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم وصلنا وجبة جديدة سكيتشر نسائي، قياسات من 40 وجوه. سكيتشر اصلي، باله اصلي، قياسات نسائية. عنواننا حيئو، شارع 600، مجاور ماهر مول، مجمع الامير التجاري، داخل قيصرية. موديلات حلوة، قطع اصلية 100%. اللي يحب يتابعنا على الانستغرام بالا ستور. نظافة كلش عالية، من 95 وفوق.